السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم غادي نوجد لكم دي مافين. لي مافين غادي ندير فيهم دي بتي فروي بحال هكايا. هنا فيه الفريز، فيه دي بلوي، فيه بوم تفاح، وفيه شويه ديال البنان. دونك فوالا، انا خديت قياس زلافه بحال هكايا. عندي قياس زلافه ولا اون طاس دمي ديال لا فارين بلانش، عندي اون طاس ديال لافوان ولا الشوفان، وعندي اون طاس ديال سكر بران ولا الكاسوناد. من بعد عندي ليكيفالون ديال اون طاس ديال هذا اليوغور غريك ولا دانون 2 à 3% ديال ماتيغ غراس كيكون مسوس، دانون مسوس. فوالا. القوام كيف كتشوفوا ساهل، شي حاجه اللي هي كمان متوفره في الدار. عندي ليكيفالون ديال 100 مليلتر ديال الزيت النباتيه، 2 معالق كبار ديال العسل، 2 معلقات صغار ديال بيكين باودر ولا الخميره الفوريه، 2 البيضات. عندي قياس ديال معلقه كبيره ديال لي غران دو شيا، وعندي ليكيفالون ديال اون دومي طاس ولا ديزون 100 غرام ديال اللوز اللي هو غادي نهرمشوه. دونك على بركه الله. وعندنا شويه ديال الفاني، دونك الفاني ما نساوش. فوالا القوام كيف كتشوفوا قدامكم هكايا. عندنا لا كاسوناد ولا السكر اللي كيكون سكر بران، عندنا الطحين، زليفه ديال لي فروي. عندي هنا القياس ديال 200 مليلتر ديال يوغور اللي كيكون مسوس وفيها ماتيغ غراس 2 حتى 3%. دونك فوالا 2 ديال البيضات. على بركه الله غادي نبداو. اول حاجه غادي نبداو بها هي عندنا لا فارين، لا كاسوناد، لافوان، الملحه. قلنا شويه ديال الملحه لان ملي كنديروا دونك هما اللي غادي نبداو بهم. بسم الله. دونك غادي نبداو بالطحين. فوالا غادي نخلطوه بالبيكين باودر. فوالا غادي ناخدو لا كاسوناد حتى هي نخلطوها معاه. فوالا وشويه ديال الملح اللي كنستعمل. فوالا قياس الراس ديال معلقه صغيره. وغادي شنو غادي ندير باش نتاكد بان هذاك لو سكر بران انه يعني ما بقاش حبيبات، غادي ندوزوه في لو تامي. فوالا فوالا. من بعد ما خلطنا الطحين مع البيكين باودر ولا الخميره الفوريه، بيكين باودر ومع السكر بران، ودوزتو في لو تامي ولا في الغربال باش يكون هكا كله تحيد منه دوك الحبيبات الكبار. فوالا وغادي نحطوه على جنب. فوالا. ومن بعد غادي ناخذ 2 ديال البيضات. بسم الله. فوالا غادي نضربوهم مزيان مع الزيت. دابا غادي ناخذوا كاع لي زانغريديون اللي هما كاع دوك المقادير اللي هما ليكيد. فوالا هما اللي غادي نضربوهم. فوالا بهذا الشكل هذا. غادي ناخذ شويه ديال الفاني. بسم الله. شويه ولا بزاف. فوالا هذه زعما وصفه صحيه، زعما ما تتوالم كاع عباد الله. كلشي اللي عنده فيها الشك راه ما فيهاش شي حاجه اللي كضر. فوالا غنديروا فيها العسل حتى هو. فوالا اللي بغات دير السيرو دي غاد حتى هو ديروا الا كان عندها متوفر، سينو غير العسل راه سوفيزون. نخلطو مزيان.
من بعد غادي نزيدو عليها اليوغور ديالنا اللي هو دانون مسوس. خلط كلشي، خلط ومن بعد غادي نزيدو لي فروي. بسم الله. لي فروي صراحه انا درت زعما اللي شويه من كل حاجه. لافوان ها هي غادي نخلطها حتى هي، نسيت ما درتهاش، غادي نديرها كلها كاع لي زانغريديون سيك غادي نديرهم مع الطحين. دونك هكايا الرز فوالا كلشي مخلط. فوالا بهذا الشكل هذا. يعني عندنا القوام ديالنا اللي هو ناشف، ها هما مخلطين كاملين، والقوام اللي هو سائل او ليكيد وبلي فروي كيكون على جنب حتى هو بحال هكا. ايوا غادي ناخذ بسم الله داك القوام ديالنا كامل ونزيدو على وحنا كنحركو. فوالا عرفتي كيجي رائع، واحد المذاق واحد البنه سورتو بالشوفان والطحين. يعني ما مقوياش الطحين بزاف، راه دايرين يلاه 200 ml ولا اون طاسي دمي ديال الطحين. فوالا هكا خلط ونزيدو ودغيا كتطلع كتجي غزاله بنينه. كاع الدراري كتعجبهم الكبار والصغار. خلطو مزيان باش يكون داك القوام كله يكون يعني فزق لينا بداك السوائل وكلشي يكون مخلط. فوالا هذا هو القوام، هذا هو الطريقه. دابا غادي ناخذ الطاوه ديالنا بحال هكا، يعني ديال الموفين كديروا فيها الكاري. دابا ناخذو عمرنا البلاطو الاول بهذه الطريقه هذه وندوزو للبلاطو الثاني. هي بنتي كتعاونني فيه. فوالا كيجي بنين وكيجي غزال، يعني بالاخص ملي كيكون ميلونجي يعني مخلط بلي فروي بحال هكايا، لي فروي سيك ولا لي فروي دي شون فيه دي شويه ديال البنان. ما درتش ما قويتش الصراحه كثير، ما كثرتش هاد المره هذه، درت زلافه. ها هما لي موفين دي 30 مينوت من بعد 30 دقيقه. ها هو لو ريزولتا فينال ديالها. ها هو عطاتنا بقياس 23 وحده. ها هما. يلا خرجت الطاوه من الفران، دونك 350 درجه لمده ديال 30 دقيقه. دونك فوالا